الجنيه المصري يرتفع أمام الدولار الأمريكي بقوة ليصل إلى 48 جنيه و50 قرش للشراء في البنك الأهلي المصري. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في تقرير جديد عن أسعار العملات. النهاردة الأحد 10 أغسطس 2025. هنتكلم عن أحدث أسعار الدولار قدام الجنيه المصري في البنوك المصرية والبنك المركزي، وهل في أي تغيرات حصلت ولا لسه، والأسعار ثابتة. تابعوا الفيديو للآخر عشان تعرفوا التفاصيل. سعر الدولار النهاردة استقر قدام الجنيه المصري في أغلب البنوك المصرية. في البنك الأهلي المصري سجل الدولار 48 جنيه و50 قرش للشراء، بينما سجل الدولار بيع 48 جنيه و60 قرش. في بنك مصر سجل الدولار شراء 48 جنيه و50 قرش، بيع 48 جنيه و60 قرش. في البنك المركزي المصري سجل الدولار شراء 48 جنيه و48 قرش، بينما سجل الدولار بيع 48 جنيه و62 قرش. هنتناول الأسعار في باقي البنوك المصرية. سجل الدولار في بنك الإسكندرية شراء 48 جنيه و51 قرش، بيع 48 جنيه و61 قرش. البنك التجاري الدولي CIB سجل الدولار شراء 48 جنيه و50 قرش، بيع 48 جنيه و60 قرش. في مصرف أبو ظبي الإسلامي سجل الدولار 48 جنيه و52 قرش للشراء، بينما سجل بيع 48 جنيه و62 قرش. أسعار الدولار ثابتة النهاردة ومفيش أي تغيرات ملحوظ في السوق. وبكده نكون وصلنا لنهاية تقريرنا عن أسعار الدولار النهاردة. شاركونا توقعاتكم في التعليقات. هل الأسعار هتفضل ثابتة ولا ممكن نشوف تحرك قريب؟ ولو عجبكم الفيديو متنسوش تعملونا لايك وتدعمونا وتشتركوا في القناة عشان يوصل لكم كل جديد أول بأول. سلام.